نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن المتقين في جنات وعيون ادخلوها بسلام آمنين ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا على سرر متقابلين لا يمسهم فيها نصب وما هم منها بمخرجين نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم وأن عذابي هو العذاب الأليم ونبئهم عن ضيف إبراهيم إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال إنا منكم وجلون قالوا لا توجل إنا نبشرك بغلام عليم قال أبشرتموني على أن مسني الكبر فبم تبشرون قالوا بشرناك بالحق فلا تكن من القانطين قال ومن يقنط من رحمة ربه إلا الضالون قال فما خطبكم أيها المرسلون قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين إلا آل لوط إنا لمنجوهم أجمعين إلا امرأته قدرنا إنها لمن الغابرين. نعم. تفضل. نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. قال الإمام البغوي رحمه الله تعالى: قوله عز وجل: إن المتقين في جنات وعيون، أي في بساتين وأنهار، ادخلوها أي يقال لهم ادخلوا الجنة، بسلام أي بسلامة، آمنين من الموت والخروج والآفات. ونزعنا أخرجنا ما في صدورهم من غل، هو الشحناء والعداوة والحقد والحسد، إخوانا نصب على الحال، على سرر جمع سرير، متقابلين يقابل بعضهم بعضا لا ينظر أحد منهم إلى قفا صاحبه. وفي بعض الأخبار إن المؤمن في الجنة إذا ود أن يلقى أخاه المؤمن سار سرير كل واحد منهما إلى صاحبه فيلتقيان ويتحدثان، لا يمسهم لا يصيبهم فيها نصب أي تعب، وما هم منها بمخرجين. هذه أنص آية في القرآن على الخلود. قوله تعالى: نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم، قال ابن عباس: يعني لمن تاب منهم. وروي أن النبي صلى الله عليه وسلم خرج يوما على نفر من أصحابه وهم يضحكون فقال: أتضحكون وبين أيديكم النار؟ فنزل جبريل عليه السلام بهذه الآية وقال: يقول لك ربك يا محمد لم تقنط عبادي من رحمتي وإن عذابي هو العذاب الأليم. وأن نعم. وأن عذابي هو العذاب الأليم. قال قتادة: بلغنا أن نبي الله صلى الله عليه وسلم قال: لو يعلم العبد قدر عفو الله لما تورع عن حرام ولو يعلم قدر عذابه لبخع نفسه. أخبرنا عبد الواحد المليحي، أخبرنا أحمد بن عبد الله النعيمي، أخبرنا محمد بن يوسف، حدثنا محمد بن إسماعيل
حدثنا قتيبة بن سعيد حدثنا يعقوب بن عبد الرحمن عن عمرو بن أبي عمرو عن سعيد بن أبي سعيد المقبري عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: إن الله خلق الرحمة يوم خلقها 100 رحمة فأمسك عنده 99 رحمة وأرسل في خلقه كلهم رحمة واحدة، فلو يعلم الكافر بكل الذي عند الله من الرحمة لم ييأس من الجنة، ولو يعلم المؤمن بكل الذي عند الله من العذاب لم يأمن من النار. قوله تعالى: ونبئهم عن ضيف إبراهيم، أي عن أضيافه، والضيف اسم يقع على الواحد والاثنين والجمع والمذكر والمؤنث، وهم الملائكة الذين أرسلهم الله تعالى ليبشروا إبراهيم عليه السلام بالولد ويهلكوا قوم لوط، إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما، قال إبراهيم: إنا منكم وجلون خائفون لأنهم لم يأكلوا طعامه. قالوا لا توجل لا تخف إنا نبشرك بغلام عليم، أي غلام في صغره عليم في كبره، يعني إسحاق. فتعجب إبراهيم عليه السلام من كبره وكبر امرأته. قال: أبشرتموني، أي بالولد، على أن مسني الكبر، أي على حال الكبر. قاله على طريق التعجب. فبما تبشرون، أي فبأي شيء تبشرون. قرأ نافع بكسر النون وتخفيفها، أي بكسر النون وتخفيفها أي تبشرون. وقرأ ابن كثير بتشديد النون، أي تبشرونني، أدغمت نون الجمع في نون الإضافة. وقرأ الآخرون بفتح النون وتحقيقها، أي تبشروني، فبما تبشروني. نعم. قالوا: بشرناك بالحق، أي بالصدق، فلا تكن من القانطين. قال: ومن يقنط. قرأ أبو عمرو والكسائي ويعقوب بكسر النون والآخرون بفتحها، وهما لغتان: قنط يقنط وقنط يقنط، أي من ييأس من رحمة ربه إلا الضالون، أي الخاسرون. والقنوط من رحمة الله كبيرة كالأمن من مكره. قال إبراهيم لهم: فما خطبكم، ما شأنكم أيها المرسلون؟ قالوا: إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين مشركين إلا آل لوط أتباعه وأهل دينه إنا لمنجوهم أجمعين. خفف الجيم حمزة والكسائي وشدده الباقون. لمنجوهم، لا، إلا امرأته، أي امرأة لوط، قدرنا قضينا إنها لمن الغابرين الباقين في العذاب. والاستثناء من النفي إثبات، ومن الإثبات نفي، فاستثنى امرأة لوط من الناجين فكانت ملحقة بالهالكين. قرأ أبو بكر قدرناها هنا، وفي سورة النمل بتخفيف الدال، والباقون بتشديدها. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يقول الله عز وجل: إن المتقين في جنات وعيون ادخلوها بسلام آمنين ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا على سرر متقابلين. بعد أن توعد الله حزب الشيطان الطائعين له المستجيبين لإغوائه بالعذاب الأليم، وأن مآلهم إلى جهنم مع من قادوا له وأطاعوه وهو الشيطان الرجيم، أعاذنا الله من حال الشيطان وحزبه. ذكر ما وعد به المتقين الذين لم يستجيبوا للشيطان بل استجابوا لربهم الرحمن فاتقوا عذابه بفعل أوامره واجتناب نواهيه. وقال جل وعلا: إن المتقين في جنات وعيون ادخلوها بسلام آمنين.
ومثل هذه الآيات قد جاءت في أكثر من سورة، فقال جل وعلا في سورة الذاريات: إن المتقين في جنات وعيون آخذين ما آتاهم ربهم إنهم كانوا قبل ذلك محسنين كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون وفي أموالهم حق للسائل والمحروم. وقال في سورة الدخان: إن المتقين في مقام أمين في جنات وعيون يلبسون من سندس واستبرق متقابلين. وقال في الطور: إن المتقين في جنات ونعيم فاكهين بما آتاهم ربهم ووقاهم ربهم عذاب الجحيم. وفي القمر: إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. وفي المرسلات: إن المتقين في ظلال وعيون وفواكه مما يشتهون، وغيرها من الآيات. واللافت للانتباه في هذه الآيات أن الله عز وجل يصدرها بإن المؤكدة وبوصف خاص لهؤلاء الداخلين الجنة الذين من الله عز وجل عليهم بدخولها، وهو ايش؟ المتقون، وهو وصف المتقين في هذه الآيات كلها. وهذه التقوى التي جاءت في القرآن كثيرا، حتى ذكر أنها تجاوزت 200 موضع في القرآن في شأن التقوى. الله عز وجل يبدئ ويعيد فيها في ذكر التقوى. نسأل الله يجعلنا من المتصفين بها، فإن هذه الصفة العظيمة تقوى ذكرها الله عز وجل في مثل هذه الآيات التي ذكرتها، ومثل الآية التي نحن فيها، وفي آيات كثيرة بل هي وصية الله للأولين والآخرين. فقد قال الله عز وجل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. فهي وصيته للأولين والآخرين. وقال جل وعلا: تلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا. فينبغي يا إخواني أن نعرف التقوى وما هي، ما تدل عليه هذه الكلمة العظيمة، والتي بينها السلف الصالح رضي الله عنهم والصحابة الكرام، بينوا معنى التقوى كما أنهم اتصفوا بها رضي الله عنهم وأرضاهم، فكانوا عبادا لله متقين. وقد فسرها العلماء بأن يجعل العبد بينه وبين عذاب الله وقاية، وذلك بفعل أوامره واجتناب نواهيه. هذه هي التقوى. وقال ابن مسعود رضي الله عنه في شأن التقوى ومعناها أن يطاع، يعني الله عز وجل فلا يعصى، ويذكر فلا ينسى، ويشكر فلا يكفر. فمن اتصف بهذه الصفات فإنه قد اتقى الله عز وجل. وسئل أبو هريرة رضي الله عنه عن التقوى، فقال أبو هريرة للسائل: هل أخذت طريقا ذا شوك، يعني طريق فيه شوك تخشى أن يصيبك الشوك ويؤذيك؟ قال: نعم، الشوك موجود في الصحاري والبراري. قال: فكيف تصنع إذا يعني مررت بهذا الطريق؟ قال: أشمر، يعني أشمر ثوبي وأنتبه أحذر أن تقع رجلي على الشوك. قال: أشمر وأتقي كذا، أتقي الشوك. قال: ذاك التقوى. وقد رمق هذا المعنى أحد الشعراء فقال: خل الذنوب صغيرها وكبيرها، ذاك التقى واصنع كماش فوق أرض الشوك يحذر ما رأى، لا تحقرن صغيرة إن الجبال من الحصى. ثم إن التقوى يا إخواني عمل قلبي. التقوى عمل قلبي. الله عز وجل هو
مطلع على عباده فيعلم المتقي منهم من غيره. وإن تظاهر أحدهم بأنه متقي فلا ينفع إذا لم يكن في قلبه تقوى، فإن الله عز وجل هو العالم بالصدور وما تخفيها. وقد أشار إلى ذلك النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث الصحيح فقال صلى الله عليه وسلم: لا تحاسدوا ولا تناجشوا ولا تباغضوا ولا تدابروا ولا يبع بعضكم على بيع بعض وكونوا عباد الله إخوانا، المسلم أخو المسلم لا يظلمه ولا يحقره ولا يخذله. ثم قال إيش؟ التقوى ها هنا، وأشار إلى صدره ثلاثا، يعني يؤكد أن التقوى إنما تكون في القلب، فهو عمل قلبي. الله عز وجل يجعل هذا الأمر من الإيمان ومن الصدق في الخوف من الله عز وجل. فإذا كنت صادق التقوى فأنت تكون في خوفك من ربك في كل أحوالك، سواء كان الناس يرونك أو لا يرونك. أما الذي إذا خلا بمحارم الله انتهكها، نسأل الله العافية من ذلك، فإن هذا لم يحقق التقوى على الحقيقة، وإنما تظاهر بها، فهو إذا خلا انتهك محارم الله عز وجل. فينبغي أن ننتبه لهذا الأمر العظيم وهو التقوى، وأن نعمل على تحقيق التقوى في قلوبنا. والقلب يتغير ويتقلب، فينبغي للعبد أن يولي قلبه العناية التامة بأن يكون متقيا لربه عز وجل في جميع أحواله، في جميع أفعاله. التقوى إنما تكون في القلب. والرسول صلى الله عليه وسلم قال: ألا وإن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله، وإذا فسدت فسد الجسد كله، ألا وهي القلب. فإذا صلح القلب واتقى فإنه يصلح سائر عمله، كما أن الجسد يصلح بصلاح القلب، فكذلك العمل يصلح بصلاح القلب، وأن يكون القلب صالحا متقيا لربه عز وجل. ثم قال الله عز وجل: إن المتقين في جنات وعيون. يعني هذه الآيات الكثيرة التي ذكرتها في سور متعددة في تأكيد أن المتقين إن المتقين في جنات وعيون. فالله عز وجل جعل مآل المتقين هو الجنة، نسأل الله من فضله. وهنا الله عز وجل يذكر الجنة بصفة الجمع، جنات. والجنة هي الدار التي أعدها الله عز وجل جزاء لعباده المؤمنين، وقد أعد الله عز وجل فيها لعباده ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. قد صح في ذلك الخبر عن النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث الصحيح المتفق عليه الصحيحين: أعددت لعبادي الصالحين ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. اقرأوا إن شئتم فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين. نسأل الله من فضله. فهذه الجنة والجنات الذي يصفها الله عز وجل بالجمع فيها أنواع النعيم المقيم الذي لم تره عين ولم تسمع به أذن ولم يخطر حتى على قلب بشر، لأنه فوق ذلك كله سبحان الله، لأن الله عز وجل هو الذي أعده
وما ظنك بجزاء أعده الله عز وجل وأكرم به عباده المتقين. فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون، يقول الله عز وجل. وهذا يعني هذه الآية بيّنت الحديث واستشهد بها النبي صلى الله عليه وسلم على هذا الحديث العظيم في وصف الجنة، وأن فيها ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. ثم هذه الجنة كما ذكر الله عز وجل ليست جنة واحدة، بل هي جنان كثيرة، فلذلك جاءت على صيغة الجمع. وقد جاء في الحديث الصحيح أن أم حارثة الأنصاري رضي الله عنهما وهي الربيع بنت النضر رضي الله عنها عمة أنس بن مالك، وحارثة هذا حارثة الأنصاري ابن حارثة بن سراقة الأنصاري رضي الله عنه، قتل شهيدا في معركة بدر، فأتت النبي صلى الله عليه وسلم، أمه أتت إلى النبي أم حارثة فقالت للرسول: لقد علمت موقع حارثة من قلبي، كانت تحبه حبا شديدا، فإن كان في الجنة لم أبكي عليه، وإلا سوف يعني ترى ما أصنع يعني من البكاء والحزن عليه. فقال لها الرسول صلى الله عليه وسلم: يا أم حارثة أهبلت إنها جنان كثيرة، وإن ابنك أصاب الفردوس الأعلى. يعني هذا حارثة رضي الله عنه شهد له النبي صلى الله عليه وسلم، وهذا الحديث الصحيح، أنه أصاب الفردوس الأعلى. فبين الرسول صلى الله عليه وسلم في هذا الحديث أن الجنة ليست واحدة بل جنان، قال: إنها جنان وإن ابنك أصاب الفردوس الأعلى. وفي الحديث الصحيح: إذا سألتم الله يعني الجنة فاسألوه الفردوس، فإنها وسط الجنة وأعلاها وفوقها عرش الرحمن. وقد جاء في آيتين من كتاب الله ذكر الفردوس الأعلى، في سورة الكهف وفي سورة المؤمنون. أحسنت أبو محمد، جيد، جزاك الله خير. فذكر الله عز وجل الفردوس الأعلى في آيتين وفي سورتين من كتابه، في سورة الكهف: إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا. وقال الله عز وجل في سورة المؤمنون لما ذكر أوصافهم: قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين، فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون أولئك هم الوارثون. يرثون ماذا؟ الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. نسأل الله أن يجعلنا منهم. الفردوس هذا أعلى الجنة، وهي جنان كما قال النبي صلى الله عليه وسلم لأم حارثة: أهبلت إنها جنان كثيرة وإن ابنك أصاب الفردوس الأعلى. وقد اختلف العلماء في شأن عدد الجنان، فقال بعضهم إنها 4 جنان، وقد استدل بعضهم بقول الله عز وجل: ولمن خاف مقام ربه جنتان، ثم قال بعدها: ومن دونهما جنتان، فهذه 4 جنان. والذي يظهر والله أعلم أنها أكثر من ذلك، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث:
أهبلت إنها جنان كثيرة، جنان كثيرة. فالله عز وجل جعل هذه الجنات كثيرة ودرجات كبيرة، وأعلى هذه الجنان هي الفردوس الأعلى التي أشار الله عز وجل إليها في هاتين السورتين المؤمنون، الكهف والمؤمنون. ثم قال الله عز وجل في جنات وعيون. العيون هي جمع عين، وهي العين الجارية، ليست يعني العين الناظرة، فالعين الجارية تسمى عين، سواء كانت في الدنيا وكذلك في الجنة، فإن الله عز وجل وصف الجنة بأن فيها عيون، وهذه العيون أشار الله عز وجل إليها في آيات كثيرة من كتابه، كما قال في سورة الرحمن: فيهما عينان تجريان، وقال فيهما عينان نضاختان، وقال جل وعلا في سورة الإنسان: عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا، وقال جل وعلا في نفس السورة: عينا فيها تسمى سلسبيلا، تسمى سلسبيلا، وقال في المطففين: عينا يشرب بها المقربون. فهذه العيون التي يذكرها الله عز وجل في كتابه هذه كلها أعدها الله عز وجل من النعيم في الجنة، فهذه عيون تتفجر، ويتم نعيم أهل الجنة بهذه العيون الكثيرة العظيمة الجارية النضاخة التي وصفها الله عز وجل بهذه الصفات، وسمى بعضها سلسبيلا، عينا فيها تسمى سلسبيلا. وبين الله عز وجل أن عباد الرحمن وعباد الله يفجرونها تفجيرا، يعني يتنعمون بها تنعما تاما كاملا. إن المتقين في جنات وعيون ادخلوها بسلام، يعني يأمر الله عز وجل عباده المتقين الذين كتب الله لهم الفوز والنجاة من النار والفوز بالجنة أن يدخلوا هذه الجنة، يأذن لهم ويأمرهم جل وعلا. قيل أن الله عز وجل هو الذي يقول لهم ادخلوها بسلام، وقيل أنها الملائكة تأمرهم بالدخول لهذه الجنان بسلام. ومعنى سلام إما أن يكون بالسلام يعني بالتحية، أن الملائكة يحيونهم كما جاء في سورة الرعد: والملائكة يدخلون عليهم من كل باب سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار. وإما أن يكون السلامة يعني بالمعنى بأنهم يدخلون سالمين من كل آفة، فالآفات التي كانت يعني تعتريهم في حياتهم الدنيا انتهى أمرهم، خلاص جاءوا إلى السلامة الكاملة التامة، فأمروا أن يدخلوا الجنة فيحصل لهم السلامة الكاملة. ولذلك جاء في الحديث أنه إذا دخل أهل الجنة نادى مناد في أهل الجنة: إن لكم أن تصحوا فلا تسقموا أبدا، وإن لكم أن تحيوا فلا تموتوا أبدا، وإن لكم أن تشبوا فلا تهرموا أبدا، وإن لكم أن تنعموا فلا تبأسوا أبدا. وذلك قول الله عز وجل: ونودوا أن تلكم الجنة ورثتموها بما كنتم تعملون. هذه السلامة العظيمة التامة الله عز وجل يضفيها عليهم، فيتم لهم الفرح والسرور والحبور،
ينعم في هذه الجنان الكثيرة التي أشار الله إليها في جنات وعيون، ويكونون فيها على درجات مختلفة. فالله عز وجل يجعل في الجنان درجات عظيمة لعباده، حتى إن أحدهم ليتراءى الآخر كما نتراءى الكوكب الدري الغابر في السماء، وهذا لما بينهم من الفرق في المنزلة. وقال العلماء إن دخول الجنة كما هو معلوم أنه لا يدخل الجنة أحد إلا برحمة الله عز وجل، وقد أخبر النبي صلى الله عليه وسلم قال: لن يدخل الجنة أحد بعمله، يعني أن يكون عمله هو اللي يدخل الجنة، لا يدخل أحد الجنة إلا برحمة الله عز وجل. قالوا: ولا أنت يا رسول الله؟ قال: ولا أنا إلا أن يتغمدني الله برحمته. فجزاء الجنة عظيم وفضل الله كريم، ليس مقابل للعمل، فليس العمل هذا بشيء، لكن الله عز وجل يرحم عباده ويكرمهم ويمن عليهم فيدخلهم برحمته الجنة، ثم إذا دخلوا مايز بينهم في الدرجات بأعمالهم كما قال السلف رحمهم الله. فهذه الدرجات في الجنة، ولذلك هذا الموضع اللي هو الدرجات العلى في الجنة ينبغي أن ينشط له الناشطون والمؤمنون، وفيه فليتنافس المتنافسون حتى يحوزوا هذه المراتب العالية. وقد جاء في الحديث أن يؤتى بصاحب القرآن ويقال له: اقرأ ورتل وارتقي كما كنت ترتل في الدنيا، فإن منزلتك عند آخر آية تقرأها. قال العلماء إن هذا في فضل حفظ القرآن، فيا حسرة من لم يحفظ القرآن، ويا فضل من حفظه وعمل به، فإنه في القيامة يقال له: اقرأ ورتل وارتقي، فيرقى في منازل القرآن على عدد آيات القرآن. فهل يقصر في قراءة القرآن كاملا حتى ينال الدرجات كلها؟ لا، لأن الله عز وجل كما أعانه ووفقه في حفظ القرآن والعمل به، فإن الله عز وجل يرفعه فيه في الآخرة، ويرفعه درجات عالية في الجنة. فينبغي يا إخواني أن نهتم بهذا الكتاب حفظا وقراءة وإتقانا، فالذي يقرأ القرآن وهو ماهر به مع السفرة الكرام البررة، فهذا أمر ينبغي أن نوليه عناية تامة، ولا ينبغي إنسان يخطئ مرة ومرتين وثلاث، لا، لازم تعلم. والحمد لله الآن متيسر الإنسان أن يتعلم القرآن في المصاحف المجودة والمرتلة، والمقرئين الذين يعلمون حتى فيه، والحمد لله كل هذا متيسر، فليس لأحد حجة. فدرجات الجنة في الآخرة عظيمة جدا يا أخوان، وهي كما قال السلف رحمهم الله، يعني بسبب الله عز وجل جعل هذه الدرجات بالأعمال الصالحات. أما الدخول فلا يدخل أحد الجنة إلا برحمة الله عز وجل، حتى الأنبياء الكرام، حتى نبينا صلى الله عليه وسلم. لكن هذه الدرجات تنال بالأعمال، فكما أن القرآن إذا حفظه الإنسان ترقى في الدرجات في الجنة على القول الصحيح في معنى اقرأ ورتل، فإن آخر منزلتك عند آخر آية تقرأها، فإن هذا في حفظ القرآن. فكذلك في سائر الأعمال، فكل عمل صالح الله عز وجل جعله جزاء في الجنة ودرجات عالية في الجنة،
فينبغي أن ينشط الصالحون والمؤمنون في العمل الصالح، وأن يجتهدوا في تحصيله حتى ينالوا بذلك الدرجات العالية في الجنة. ثم ونقف عند قول الله عز وجل: ايش؟ ادخلوها بسلام امين ونزعنا ما في صدورهم من غل. نقف: ونزعنا ما في صدورهم من غل اخوانا على سرر متقابلين. والله اعلم، وصلى الله وسلم على نبينا.